منكمش العدو لو بعيد، نحن منكمشه وهن بيضربوه. صباحو للي عنده صباح، مساء للي عنده مساء، وتصبح على خير للنايمين. ليكم Eagle binocular، هيدا الناظور اللي بيقدر يكمش العدو والصديق. ان شاء الله ما عنا نحن اعداء، كلنا اصدقاء. هيدي القطعة اللي كتير مرتبة من ال Green Lion، لازم نفرجيكم اياها. شوف يا الله، ليكن العلبة بتحطها وبتعلق لي اياها بالرقبة وبتظهر على البيكنيك، واذا قربت على الاراضي المحتلة بتساعدك. هيدي قطعة كتير مرتبة من ال Green Lion موجودة، بس بدك تنتبه، 10 ضرب 42 fix focus، وفي كمان 42 ملي object glass موجودة ب Star Call حقها $50. هيدي القطعة بتتابع هاي القطعة، يعني هيدي اذا بدك توصل عليها التليفون وبتستعملها لهون، يعني بتستعمل ال shark وال optical device adapter اثنين مع بعض، بتصير تشوفهم عن بعد وعن كثب وعن قرب وعن بعد، وبتصير تشوف ال tiger عن قريب. هول قطعتين مع بعض حقهم $28، موجودين ب Star Call. تشكيله ال green صارت واسعة عنا، عم نفرجيكم اياها على ال website، فيكم تطلبوها، واللي حنلحق لكم اياها بالفيديوهات. اكيد الاتي اعظم، وتصبح على خير للنايمين. نروح.